كان يا مكان في يوم من الأيام إدارة خدمة العملاء في شركة GMC للسيارات جالهم شكوى من عميل. الشكوى كان مكتوب فيها كده بالنص: عربيتي ما بتحبش الفانيليا آيس كريم. خدمة العملاء في الأول قالوا لك ده أكيد واحد بيهزر، ده جاي يهرج يعني، فطنشوا الشكوى. وعشان الراجل عارف ان الشكوى بتاعته دي شكوى مجنونة، قرر ان هو يتصل بيهم في التليفون ويشرح لهم الموضوع. ففي التليفون قال لهم: يا جماعة، انا واسرتي كل يوم بالليل بنحب بعد العشاء ناكل ايس كريم، وكل يوم بنحب نجرب نكهة مختلفة. فباخد عربيتي وبروح بيها على السوبر ماركت وبدخل اجيب الايس كريم اللي احنا قررنا ناكله. بسيب عربيتي قدام السوبر ماركت وبدخل اجيب الايس كريم. اليوم اللي بجيب فيه اي نكهة غير الفانيليا برجع اركب العربية والعربية تدور ومفيش مشاكل، ما عدا اليوم اللي بجيب فيه فانيليا. كل مرة اجيب فانيليا العربية ما ترضاش تدور، وده ما حصلش مرة واحدة، ده حصل كتير، وكل مرة اجيب فيها فانيليا العربية ما ترضاش تدور. الجماعة بتوع خدمة العملاء احتاروا جدا، فقرروا ان هم يصعدوا الموضوع للقسم الهندسي. القسم الهندسي بعت واحد من المهندسين، ركب طيارة وراح للمدينة اللي فيها العميل صاحب العربية، وقال له: تعالى وريني الموضوع. نزل معاه من البيت، ركبوا العربية، راحوا للسوبر ماركت، دخلوا جابوا الايس كريم. فعلا كل ما يجيب ايس كريم شوكولاتة، مانجا، فراولة، العربية بتدور مفيش مشاكل. بس لما بيجيب فانيليا العربية ما بتدورش. حاجة محيرة جدا فعلا. المهم الراجل المهندس راح على الفندق وقعد في الأوضة بتاعته بالليل، ومسك ورقة وقلم وقعد رسم كل خطوة من خطوات البروسيس أو سير العمل أو سير الموضوع، من أول ما العميل بيركب العربية في البيت لغاية ما بيوصل بيها للسوبر ماركت، ورسم خط كده والمشوار بياخد وقت قد ايه، والسوبر ماركت، حتى السوبر ماركت رسم له خريطة، هنا الايس كريم الشوكولاتة وهنا ايس كريم الفانيليا. وهوب، الفكرة نورت في دماغه. الراجل وصل للحل. تتخيلوا الحل كان ايه؟ صاحب السوبر ماركت حاطط كل انواع الايس كريم جوه خالص في اخر السوبر ماركت، الشوكولاتة والمانجا والفراولة وكله، ما عدا الفانيليا، عشان الفانيليا عليها اقبال كبير فحطتها في الاول خالص جنب الباب. الراجل صاحب العربية لما بيروح يجيب ايس كريم غير الفانيليا فبياخد وقت طويل عبال ما يروح يجيب الايس كريم ويرجع على الكاشير ويحاسب ويوصل للعربية، فالموتور بيكون برد فالعربية بتدور. لكن لما بيروح يجيب الفانيليا عشان الفانيليا جنب الباب بياخد الفانيليا بسرعة ويحاسب عليها بسرعة ويرجع يركب العربية، الموتور ما بيكونش لحق يبرد. ومن هنا المهندس اكتشف ان العيب كان في محرك السيارة، ان فيها مشكلة بخصوص دورة التبريد. وبعد ما صلح العيب ده وصلح المشكلة دي وحلها، صاحب العربية كان سعيد جدا. وشركة GMC قعدت سنين طويلة بتتفاخر بحل المشكلة دي، لان هم اولا ما اهملوش شكوى العميل، ثانيا فكروا تفكير صحيح وحلوا المشكلة. المشكلات جزء لا يتجزأ من حياتنا، بنواجهها كل يوم من يوم ما بنتولد لغاية ما بنموت. لازم نقبل الحقيقة دي ولازم نتعامل معاها. لكن الخبر الحلو ان حل المشكلات فن وعلم، له قواعد وله أصول. لو اتعلمناها هنقدر نتعامل مع المشكلات ونحلها بمنتهى البساطة من غير عقد ولا كلاكيع. لو مهتم تعرف ازاي تحل اي مشكلة بمنتهى البساطة ومن غير عقد ولا كلاكيع، خليك معايا بعد الفاصل وهقول لك السر. ورجعنا لكم تاني. اظن دلوقتي انتوا عرفتوا ان الحلقة دي عن فن حل المشكلات. انا اسمي وليد عفيفي، ودي حلقة جديدة من سلسلة لازم تعرف. الهدف من السلسلة دي هو مساعدة الناس انها تطور من نفسها على المستوى الشخصي والمستوى العملي.
فلو حابب انك توصلك الفيديوهات اول باول ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. ودلوقتي بقى ندخل في الموضوع. ايه هي خطوات حل اي مشكلة؟ هلخصها لك في 8 خطوات. الخطوة الاولى، لازم تعترف ان عندك مشكلة من الاصل. ما هو انت لو مش معترف بالحقيقة دي مش هتعرف تحل اي حاجة. الخطوة التانية، لازم احدد ايه هي المشكلة. الحقيقة ان احنا لما بنتكلم وبنناقش المشاكل في حياتنا غالبا بنتكلم عن الاعراض وما بنبقاش واخدين بالنا من اصل المشكلة الحقيقية. زي مثلا الاب اللي تلاقيه قاعد ومتعصب في البيت ومنكد على اولاده ومنكد على مراته وعمال يزعق، وانت ماشيه حافيه ليه، وانت ما بتذاكرش ليه، وانت ما بتصليش ليه. الحقيقه هو مشكلته ان هو مش متعصب ولا حاجه، هو غالبا عنده مشكله تانية واللي احنا شايفينه ده هو الاعراض. مثال تاني، واحد بيمر بأزمة مالية ومش عارف يدبر أمور بيته ماديا، ودايما عنده إحساس إن مرتبه مش مكفيه، فهو دايما شايف إن المشكلة إن هو محتاج زيادة في المرتب، بينما الحقيقة مش هي دي المشكلة. هو ممكن يكون عنده مشكلة تانية هي مخلياه حاسس إن مرتبه مش مكفيه. أينشتاين له مقولتين بيعجبوني جدا. المقولة الأولى بتقول: لا يمكن تقدر تحل مشكلة بنفس العقلية والأسلوب اللي دخلوك في المشكلة من الأساس. المقولة التانية بتقول: لو قدامي ساعة عشان أحل فيها أي مشكلة هقضي 55 دقيقة أفكر في المشكلة و5 دقايق بس أفكر في الحل. النصيحة التالتة، حاول تتجنب إغراء إنك تلقي اللوم على حد. إحنا عادة في مشاكلنا بنحاول دايما ندور على حد نلوم عليه في المشكلة، وده بيخلينا نحس ان احنا احسن شوية. حاول تتجنب الموضوع ده وتركز كل مجهودك وتفكيرك وتركيزك في حل المشكلة. الخطوة الرابعة، بعد ما حددت المشكلة حللها عشان تقدر توصل للسبب الحقيقي للمشكلة. بيسموا الموضوع ده root cause analysis، يعني تحليل السبب الجذري للمشكلة. تحليل السبب الجذري ده له أساليب وله تقنيات هنتعلمها إن شاء الله في الحلقة الجاية مباشرة. الخطوة الخامسة، بعد ما عرفت السبب الجذري للمشكلة أبتدي أطرح الحلول. طبعا لو هو حل واحد أكون أسعد إنسان في الدنيا، بس لو هي أكتر من حل أعمل إيه؟ الخطوة السادسة، أرتبهم حسب الأولويات. أكتر حل أنا شايفه سليم ومناسب فاللي يليه فيليه فاللي يليه وهكذا، وبعدين اخد اعلى 20% من الحلول دي. يعني مثلا لو حطيت 10 حلول محتملة هاخد اول حلين منهم. غالبا اول 20% دول هيحلوا لي 80% من المشكلة. بيسموا النظرية دي نظرية 20-80. الخطوة السابعة، ابدأ بقى في تنفيذ الحلول اللي انا اقترحتها. الخطوة الثامنة، اعمل تقييم دوري للنتائج والآثار المترتبة على الحلول بعد ما بدأت أطبقها على أرض الواقع. فوالله لو لقيت الموضوع ماشي زي ما أنا كنت أتمنى جميل، خليه لغاية ما المشكلة تتحل. لو لقيت الموضوع مش ماشي زي ما أنا عايز أرجع أعمل ده كأنه مشكلة جديدة وابتدي أشوف إيه أسبابها، ليه الحلول اللي أنا اقترحتها مش نافعة، وبعدين أبتدي أعمل حلول تانية جديدة مقترحة واخد 20% منها اطبقها، وبعدين اعيد تقييمها تاني دوريا وهكذا لغاية ما المشكلة تتحل بإذن الله. اخر نصيحتين بقى بونص من عندي. حاول دايما تتجنب حل المشاكل وانت في لحظة انفعال. يعني ما تكونش غضبان قوي وبعدين تروح ناطط على طول على حل المشكلة. ادي لنفسك فرصة تهدى وتستوعب الامر وتمتص الحقيقة، وعشان تقدر تعرف تفكر كويس في حل المشكلة. البونص التاني، احيانا المشاكل والازمات اللي بنمر بيها ما بنكونش لينا يد في حلها، الموضوع مش في ايدينا اصلا، وعشان كده الحل الوحيد للمشاكل او الازمات دي ان احنا نتقبلها ونحاول نتعايش معاها او نتعامل معاها لغاية ما تعدي لوحدها او ربنا يأذن بكده. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك الحلقات الجديدة أول بأول.